السلام عليكم، اهلا وسهلا. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بموضوع ديال حول باغو دو مونريال، لاش كيصلاح وعلاش جبت لكم اليوم وشنو بالضبط اللي بغيتكم تعرفوه. قبل ما نمشي للديتاي كنتمنى ان كل واحد اول مره كيشوف القناه يدير اشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد، وبيان سور خليو لنا الراي ديالكم والمواضيع الا كان عندكم شي اقتراح في شي موضوع اخر انني نهضر لكم عليه. وبيان سور ما تنساوش ليا اللايكات ديالكم اللي كيدعموني وكيدفعوا بيا القدام، و بليس دو سا الفيديوهات كيطلعوا باش انهم يتشافوا بالناس اخرين اللي هما مهتمين في نفس المواضيع. اما بالنسبه للناس اللي هما عائله ديجا معايا في الجروب وتوجور هما السند ديالي وتوجور هما معايا في يعني في جميع المراحل، كنقول لكم شكرا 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 لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى السند ديالكم وعلى الحضور ديالكم وعلى الاشتراكات ديالكم، وكنقدر بزاف الميساجات ديالكم يعني كنستقبل الميساجات في الانستغرام وفي الفيسبوك في ميسنجر جودير. واحد الملاحظه صغيره، انا ما تنخدمش بالواتساب في هاد المواضيع هذه. نيميرو التليفون سي فريمون كلك شوز اللي هو خاص بزاف. كنعتذر للناس اللي باغي الواتساب ولا اللي باغي نيميرو التليفون، مي ما نقدرش نعطي التليفون ديالي، وكنعتذر بزاف على هاد يعني هاد انني ما نقدرش نقول لكم اوكي بالنسبه لهذه. باغ كونط في اي وقت وفي اي لحظه صيفطوا لي ميساجات ديالكم، راه اكيد غادي نجاوبكم توتا والله غنجاوبكم، لانني انا جو تيان ا كور ا فوز ايدي، جو تيان ا كور باش يعني نمد لي المساعده للناس اللي باغيين انهم محتاجين المساعده، محتاج عندكم دي كيسيون، عندكم اي حاجه، صافي غون بليزير. والله العظيم الوقت اللي كنستقبل سؤال ديال شي واحد وكيكون عندي الجواب، حتى وين ما كانش عندي الجواب كنفرح باش انني نجاوبكم. وإلا تعطلت عرفوا يا اما مازال ما قريتش الميساج، يا اما قريت الميساج وما عنديش الجواب تو دو سويت. مي بيان سور ما كنساش الناس. واحد السيده كانت صيفطت ليا، خلات لي النيميرو دو واتساب ديالها، قلبت على لانفورماسيون اللي طلبات ليا، ولكن جو بونس سوبريمات لو نيميرو دو تليفون. الوغ ما لقيتش كيفاش ندير نجاوبها. المهم ان توكا انا جو سوي با محامي، ماشي كونسلتونت، انا وحده بينيفولا يعني كترانسمي لي زانفورماسيون سولون ليكسبيريونس اللي دوزت، سولون ليكسبيريونس ديال لي زامي ديالي والناس اللي كنعرف هنا في كندا، اللي جاوب عن طريق الهجره، جاو عن طريق الباريناج، جاو عن طريق يعني عقود عمل، وكل واحد وحاله. هذا ما كان. المهم نمشيو للسوجي ديالنا. اليوم جيتكم بواحد الباج فين تلقاو معلومات، كيفاش نقولها، انا ما بغيتكمش تطيحوا اصلا. انا شخصيا درت هاد لاشين يوتيوب غير باش نوري الناس ولا نعاون الناس، وما نخليش الناس يطيحوا في لا ميم سيتياسيون فاش تحت انايا. جي بي ترو، جي بيردو 5 ans de temps باش انني نجي لهنايا، ولكن j'ai pas regretté parce que les résultats ont été bien. ولكن تعاود avec plusieurs personnes, c'est vraiment du gaspillage. ça se fait pas. حشومه انني نخلي الناس اللي يعني نوريكم طريق وانتم تعرفوا، يعني كل واحد كيعرف راسو شنو باغي. الوغ هذا لو سيت هذا اللي كتشوفوا قدامكم هو لو سيت فيه معلومات على المحاميين ولا لي كونسلتون اللي متنهوا ولا حاولوا ما امكن انه يستغلوا الناس بسميت انه محامي ولا هو كونسلتون، وياخذوا يعني يديروا فرود au niveau de l'argent et au niveau des informations. alors باش انكم تيفيتيو او موان عندنا واحد لا ليست
les noms des personnes ou bien des sociétés qui sont des fraudeurs اللي حددتهم الدولة على أساس أنهم دي فرودور. انا غنوري لكم لو سيت وغنخلي لكم لو سيت في لا ليست في لا بوت دو ديسكريبسيون وانتم غادي تشوفوهم وحتى كيفاش ديروا بلانت وفي لي نيميرو اللي خصكم تتصلوا بهم كلشي غنخلي لكم في لا بوت دو ديسكريبسيون. الوغ ملي كنشوفوا هنايا Bien sûr, vous devez être prudent avant de commencer aucune procédure. Toutes les procédures que vous allez commencer pour l'immigration, لأنك تديفولغي les informations personnelles اللي هما très confidentielles. تعطي واحد l'information حنا في البلاد عندنا باغ اكزومبل لا دات دو نيسونس شي حاجه اللي هي عاديه نقدر نقولها لك ما عندي حتى مشكل دات لو جور لو موا لاني. Par contre, c'est un moyen de fraude. Numéro de téléphone, le nom, le prénom, le nom de mère, toutes ces informations, numéro de carte de crédit, numéro de carte nationale, numéro de carte assurance maladie. Tous les numéros بحال مثلا numéro de résident permanent ce sont des numéros bien sûr كاين le plus pire هو اللي معروف بزاف هو numéro d'assurance sociale مي هذا غير وحده من لي مويان كل هاد اللي نوميت راهما ce sont des moyens pour les fraudeurs pour frauder les gens. بالنسبه للناس اللي برا ديال بحال عندنا حنا في المغرب يقدر ما يكونوش الناس عارفين بزاف حيت ما عندناش هذيك لا تكنولوجي اللي متعلقه بهاد لي زانفورماسيون يعني مازال ما عندناش هذاك الشيء مطور بزاف ولكن الناس ديال اوروب ولا الناس ديال هنا ولا ديال الامريك ولا سوسون عندهم درايه علاش كنهضر عندهم درايه علاش لانهم ديجا داكشي عندهم في الواقع ديالهم. حنا انا شخصيا ما كناش كنعرفوا هادشي كامل لا دات دو نيسونس تقولي لا دات دو نيسونس جو دون با دو بروبليم ولكن فاش جينا لهنايا لا ما تعطيش هادي لا ما تعطيش هادي لا ما تعطيش هادي سي كونفيدونسيال في التليفون في الايميل في يعني اون بيرسون ما تعطيش هاد لي زانفورماسيون خصك vous devez être sûr que vous donnez l'information à la bonne personne sinon راه غادي غطيح عليكم في المشاكل وغادي يعني غادي طوطا ماشي بالضروره تكون غدا ولا بعد غدا لي فرودور ils utilisent pas les informations qu'ils amassent le même jour ولا le même mois ولا حتى la même année راه اللي غار dans la base de données وديك الساعات هما تيديروا خدمتهم لادريس حتى هو مثلا عطيتي ادريس ما تعطيش كان كومبلي وما تعطيش لادريس كاع اصلا الا الا تيقنتي بانك عطيتيه لواحد الجهه اللي هي فعلا خاصه ولا مختصه في هذاك الشيء اللي انت كتهضر معاه. الوغ هادشي اللي كاين الا مشينا ل طابلو دو لا دي كونداناسيون هنايا بعدا بوغ هاد الناس هادو اللي تيديروا هاد لي كريم هادو عندهم بحال مثلا انا ومشيت كنتعامل معاك وانت درتي بلانت انا ملي يكون اول افراكسيون غادي نخلص فيها ابوبري اونتر $2500 جوسكا $62500 ولا كنت مثلا عندي اونتربريز ديالي وبسميت لونتربريز ديالي كنمشي كندير دي كا دو فرود في هاد الحاله هادي عندك ديك الساعات اونتر $5000 et $125,000 et bien sûr هادوك لو سميتو هادوك بحال مثلا جاو جوج الناس ولا ثلاثه الناس اللي داروا بلانت كونتر موا راه ديك الساعات هادوك لي شارج بور شاك بلانت كون ريسوا يعني انا خديت جات فيا دو بلانت في سميتي راه دو بلانت اللي غادي يجيوهم اللي غادي يعني هذاك لو مونطون سوا $2500 ou bien maximum 62 pour les personnes physiques ou pour l'entreprise entre 5,000 et 125,000 en double. يعني deux plaintes, ça se multiplie sur deux ou bien le nombre de plaintes qu'on reçoit pour la même personne. Alors, هنايا depuis janvier 2012 هادو هما لي نون اللي تديكلاراو على اساس انهم
دي فرودور دي زارناكور الناس اللي كيستغلوا الناس اللي باغيين تجيو لي زيميغرون ولا لي نوفوز اريفون هادو راه ما كيستغلوهم وما تيجيوش هذا هو لو بيغ الوغ نتوما نخلي لكم انا هاد لا ليست هادي غتشوفوهم كاملين دابري فو فوايي ايسي عندنا واحد العدد ديال بريسك 59 personnes 59 entités اللي متهمين في هذه القضيه هذه وغتشوفوا هنايا في لا colonne 3 vous allez voir qu'est-ce qu'ils font par exemple l'infraction اللي عندهم on va juste prendre un exemple la première Exilixis Consultant Inc. agir de manière à donner lieu de croire que la compagnie est autorisée à remplir les fonctions d'un avocat ou en faire les actes يعني كيحاول كيقول كيقناس كيأكد للناس بانه راه هو شركه ولا واحد البيرو اللي ديال المحامي اللي متكلف بهاد المهام هادي وكيعطيهم شي نعت يعني الناس مساكن حيت ما عارفينش كيعطيهم واحد العنوان و كخوا كو سي فري ولا كيعطيهم لو نون ديال لا كومباني ولكن راه يستعمل هذاك لو نون مي هي هذه سميتها هذه هي لا فراكسيون ديالو و ainsi de suite vous pouvez lire toutes les numéros toutes les infractions اللي كاينين اللي كاينين مع هاد لا ليست هادي و bien sûr le numéro de téléphone c'est pas le numéro de téléphone mais le numéro de jugement الحكم اللي تنقولوا حنا الحكم راه هي هذه اللي محطوطه هنايا المهم نتوما الا كنتو ديجا حالين ان دوسي افيك ان افوكا وبغيتو تيقنوا بان ما كتضيعوش وقتكم ما كتضيعوش رزقكم وما كتضيعوش المورال ديالكم في واحد القضيه اللي هي خاسره تيقنوا من هاد لا ليست هادي الله يرضي عليكم وشوفوا والا كنتم شاكين ولا شي حاجه راه غنخلي لكم لو نيميرو د التليفون لي زانفورماسيون كاع اللي غادي تستعملوها باش انكم pour que vous soyez sûr vous êtes dans les bonnes mains vous êtes pas avec les fraudeurs vous êtes vraiment avec un vrai avocat بالنسبه لهاد الناس هادو اللي كانوا اللي كاينين في هاد لا ليست هادي بهاد لي زانفراكسيون هادو اكثريتهم تحيد منهم البيرمي دو ترافاي يعني بحال مثلا لي زافوكا ولا لي كونسلطون راه تحيد منهم البيرمي دو ترافاي او بيان حيت هما كاينين في لوردر بروفيسيونيل الوغ سيتي ريفوكي لوغ بيرمي دون سكالا ما غاديش يكون عندهم لو دروا باش انهم يريابليكيو في نفس الدومين وبلا يخدموا في نفس المجال الوغ هذا ما كان بور اجوردي الا كان عندكم شي سؤال ولا شي استفسار ما تردوش انكم تخليو ليا سؤالات اسئله ديالكم فيا لي كومونتير خليو لي دي كومونتير اللي هما متعلقين بالموضوع يعني بحال اسئله بحال رايكم في الموضوع واش شي سؤال عندكم ما فهمتوش كنحاول ما يمكن انا نشرح بان دوك الاجوبه بيان دوك لي كومونتير اللي هما غير عامين ولا شي لي زيموتيكون و بيان لي ليان ولا هادو ما خدامينش سا سير ريان او كونترير سا ما عرفتش ولكن d'après ce que je sais هو انهم سافكت سلبيا في لاشين ديالي alors mais en général Anna j'apprécie tous les commentaires j'apprécie toutes les questions que vous allez m'envoyer tout le temps que vous appréciez pour le moment غادي نقول لكم ساعتكم سعيده شكرا لكم على التتبع وشكرا لكم على يعني على انكم استمعتوا الى اخر الفيديو j'apprécie vraiment beaucoup بكم غدا القدام وعلى قبلكم غدا القدام ان شاء الله وان شاء الله نتلاقاو في كابسول واحده اخرى الوغ السلام عليكم